Bonjour, السلام عليكم. واش انت étudiant débutant في data analysis ولا ديجا بروفيسيونيل وخدام بالاكسل باور بي اي ولا شي اوتي مشابه؟ غالبا واحد الحاجه كتجمعنا كاملين هي لي غرافيك اللي كياخذوا لينا بزاف د الوقت. كتكون عندك الداتا وكتبدا تفكر واش خصني ندير البار شارت، اللاين شارت، الباي شارت ولا سكاتر بلوت. احيانا كتختار الغرافيك غير حيت كيبان لك زوين في الداشبورد، ولكن واش هو فعلا الشارت المناسب؟ في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش تختار الرايت شارت على حساب السؤال اللي بغيتي تجاوب عليه بالداتا ديالك، وغادي نشوفوا امثله بسيطه من البرودكسيون تاع ريست الكاليتي وحتى البروبلم سولفين. لما نبدا بالجرافيك خصني نعرف راسي شنو بغيت نقارن، شنو بغيت نتبع مع الوقت، شنو بغيت نفهم من التوزيع ديال الداتا ديالي. الغلطه الشائعه هي ان الناس كيبداو بالشارت ولا الجرافيك اللي كيعرفوها واللي كتبان مزيانه، ولكن الصح هو انك تبدا بالسؤال: واش بغيتي تقارن، واش بغيتي تشوف التغيير مع الوقت، واش بغيتي تفهم التوزيع. كل سؤال وعنده الجرافيك المناسب ديالو. قبل ما تختار البار شارت ولا اللاين شارت، حدد السؤال اللي بغيتي تجاوب عليه، وهو اللي غادي يحدد لك نوع الجرافيك المناسب ليك. نفس الداتا تقدر تحتاج اكثر من جرافيك على حساب الرساله اللي بغيتي توصلها للمشاهد ديالك. اول سؤال: واش بغيتي تقارن بين لي كاتيجوري؟ مثلا عندك ثلاثه لي لين دو برودكسيون، لا لين ا لا لين بي ولا لين سي، وبغيتي تعرف شكون فيهم عنده اكبر برودكسيون. هذا ما محتاجش شي جرافيك اللي يكون معقد. البار شارت او لو دياغرام ابار هو الاختيار المناسب لك. علاش؟ حيت البار شارت كيسهل علينا نقارنوا القيم بين دي كاتيجوري ديفيرون. اذا القاعده الاولى: الا بغيت نقارن البار شارت، اي حاجه بغيتي فيها تكون تعرف شكون كبر شكون قل شكون الاول، فكر مباشره في لو دياغرام ابار. اولا في الجرافيك اون لين السؤال تبدل، ما بقيناش باغيين نقارنوا لي كاتيجوري، بغينا نشوفوا ليفوليوشن اولا التطور ديال الداتا ديالنا مع الوقت. مثلا عندك لا برودكسيون من جونفي حتى لديسمبر، وبغيتي تعرف واش هذيك لا برودكسيون ديالك كتزاد ولا كتنقص، واش كاين شي ترند ولا واش كاين شي فارياسيون. هنا افضل اختيار هو اللاين شارت، حيت اللاين شارت كيعطينا فيزوال واضح ديال ليفوليوشن اوفر تايم. اذا الا بغيت نشوف ترند خصني ندير اللاين شارت. اي داتا مرتبطه بالوقت بحال اليوم، الاسبوع، الشهر او السنه، غالبا الجرافيك اللي خصك تفكر فيه هو الجرافيك اون لين. بالنسبه للباي شارت دايغرام او لو دياغرام سيركولير او لو دياغرام كامونبير، هنايا حاله مختلفه. بغيتي تعرف كل كاتيجوري شحال كتمثل من التوتال. مثلا عندك المجموع ديال البرودكشن كوست، وبغيتي تعرف شنو كتمثل، شحال كتمثل لي المواد الاوليه، شحال كتمثل لي لا مان دوفر، الطاقه، وشحال كتمثل لي لا مانتونونس. هنا ممكن تستعمل الكامونبير او الباي شارت. علاش؟ حيت الهدف هو نشوف البارت تو هول، يعني نشوف جزء من الكل، كل كاتيجوري شحال كتمثل من المجموع. ولكن واحد الملاحظه مهمه: الا كان عندك بزاف ديال لي كاتيجوري، الباي شارت كيولي قريب صعيب في القراءه. اذا استعملوا ملي يكون عندي عدد محدود ديال لي كاتيجوري والمجموع ديالها عنده معنى. القاعده هنا: الا بغيت نشوف البارت تو هول خصني ندير الكامونبير. دابا وصلنا لواحد النوع مهم بزاف، خصوصا في الكاليتي وفي اللين مانيفاكتورين. بغيتي تعرف لا ديستريبيوسيون ديال لي داتا ديالك. مثلا عندك لو طون دو سيكل ديال 500 قطعه، وبغيتي تعرف اغلب القطع كيتصنعوا في 10 ثواني ولا في 15 ثانيه، ولا عندنا شي فارياسيون كبيره في البروسيس ديالنا. هنا كنستعملوا ليستوغرام. ليستوغرام كيعاوننا نشوفوا واش الداتا موزعه، فين كاين المركز، واش كاينه شي فارياسيون، واش كاينه دي فالور اللي هما بعادين. وهذا الشيء مهم بزاف باش نفهموا البروسيس قبل ما نبداو لا ريزوليوشن دو بروبليم. اذا باش كتكون عندي اون ديستريبيوسيون وخصني نشوفها، احسن جرافيك بالنسبه ليا هو ليستوغرام. سؤال اخر: بغيتي تعرف واش كاينه علاقه بين جوج ديال لي فاريابل. مثلا واش ملي كتطلع لي الفوليوم دو برودكسيون كيزيد معاه لو نيميرو ديال النومبر ديال لي ديفو. هنا كنستعمل لو سكاتر بلوت. كل بوين في الجرافيك كتمثل اوبسيرفاسيون، ومن خلال هذا التوزيع ديال لي بوين كنقدروا نشوفوا واش كاينه اون ريلاسيون، واش هاد لا ريلاسيون نيجاتيف او لا بوزيتيف، او لا واش ما كاينه حتى علاقه واضحه ما بين لي فاريابل ديالي. مثلا اذا لاحظنا على ان كل ما تزادت لي الفوليوم دو برودكسيون كيتزاد لي لو نومبر ديال لي ديفو، هنايا عندنا انديكاسيون بلي كاينه علاقه. ولكن هنا خصنا ننتبهوا: لا كوريلاسيون ما كتساويش بالضروره لا كوزاسيون. يعني سكاتر بلوت كيعاوننا نكتشفوا العلاقه،
ولكن ما كيقولناش بالضروره على ان فاريابل واحد هو السبب المباشر ديال الاخر. اذا باش نبغي نشوف لا غولاسيون ما بين جوج ديال لي فاريابل، احسن غرافيك نقدر نستعمل هو سكاتر بلوت. وصلنا لواحد الجرافيك اللي هو مهم جدا في البروبلم سولفين. تخيل عندك 10 انواع ديال لي ديفو غادي تحلهم كاملين في نفس الوقت. طبعا لا، السؤال هو شنو هما المشاكل اللي خصنا نبداو بهم. هنا كيجي الدور ديال باريتو. باريتو كيرتب لنا المشاكل من الاكثر تاثيرا الى الاقل تاثيرا، وكيعاوننا نركزوا على الاسباب اللي عندها اكبر امباكت. مثلا نكتشفوا ان اول 3 الانواع ديال لي ديفو كيمثلوا نسبه كبيره من مجموع المشاكل. اذا عوض ما نشتتوا لي فوق ديالنا على 10 المشاكل، نقدروا نركزوا على الفايتال فيو او لا القليل اللي عنده بلوتو واحد تاثير كبير. وهذا مرتبط بمبدا لو 20 80. وهنا خصنا ما نفترضوش دائما على ان النسبه دائما غتكون 20 80. الداتا هي اللي خصها تورينا النسب الحقيقيه. اذا فاش كنبغي نبريوريزي لي بروبليم، احسن غرافيك هو لو باريتو. اخر حاله عندنا هي اللي تبغي تقارن لاكتويل فيرسوس لوبجيكتيف. مثلا عندك اللي هو تيريس ب 70% ولوبجيكتيف 80%. هنا الهدف ماشي غير نعرفوا التيريس شحال هو، الهدف هو نشوفوا فين حنا دابا وفين خصنا نوصلوا. تقدر تستعمل البوليت شارت خصوصا ملي تبغي تعرض ان ميتريك بارابور لوبجيكتيف، اولا تقدر تستعمل الكولوم شارت مع لوبجيكتيف لاين، خصوصا الا بغيتي تشوف ليفوليوشن ديال لو ريال durant plusieurs plutôt épisodes ولا durant plusieurs périodes اللي هي فترات متتابعة. مثلا هنا عندي في جانفي لوبجيكتيف بلوتو في جانفي لو تي ار اس 65%، فيفري 70% وفي مارس 68%، ولوبجيكتيف كيبقى ثابت. هكا كتبان لينا مباشرة الجاب ديال البيرفورمانس او لا بيرفورمانس جاب. اذا الا بغيت نشوف الاكتوال فيرسس تارجت كنعمل البوليت شارت اولا الكولوم شارت مع التارجت لاين. هاد لي زوبجيكتيف كاملين نقدر نصاوبهم في ليكسل ولا نقدر نصاوبهم في دي زوتي اللي هما بلوز انتيليجون بحال باور بي اي. الداتا اللي كتبدل لي جورنالييرمون اولا ابدوماد دون فاصون ابدومادير. اذا دابا عرفنا ان اختيار الشارت ولا الجرافيك ديالي مخصوش يبدا من السؤال شنو هو الجرافيك لو بلوتو بو فيزوالمون ولا اللي كيبان لي زوين، ولكن خصو يبدا من سؤال اخر. شنو هو السؤال اللي بغيت الداتا ديالي تجاوبني عليه؟ واش بغيت نقارن؟ هنا غنستعمل البار شارت. واش بغيت نشوف ترند ولا ليفوليوشن؟ هنا غنستعمل لاين شارت. واش بغيت نفهم لا ديستريبيوشن؟ هنا غنستعمل ليستوغرام. واش بغيت نكتشف لا ريلاسيون؟ هنا غندير سكاتر بلوت. واش بغيت نحدد الاولويات؟ هنا غادي ندير الباريتو. ولا واش بغيت نشوف ليفوليوشن ديال الاكتوال فيرسس تارجت؟ وهنا غادي ندير البوليت اولا الكولوم لاين. حيت في الداتا فيزواليزيشن ولا لا فيزواليزاسيون ديال الداتا ديالي الهدف ماشي هو نديرو الداشبورد زوينه وخلاص. الهدف هو نخليو البروبليم باينه باش نقدروا نفهموها ونحللوها وناخذوا احسن ديسيزيون. وفي الاخير الا كانت عندي لا فيزواليزاسيون ديال البروبليم ديالي ولا لي دوني ديالي مزيانه غتعاوني بزاف باش نحل المشاكل ديالي وناخذ دي ديسيزيون بلوز ادابتي لا سيتوياسيون. جيسبر بيان تكون هاد لا بريزونطاسيون فادتكم. اذا كانوا عندكم شي اسئله ما تنساوش تكتبوا لنا في التعاليق وتقولوا لنا كيفاش جاكم هاد لو بوتي فيديو.